جا خالد غير باش يغطي الكان في المغرب، وصل اليوم 20 دجنبر 2025 وما كانش متوقع يتحول لظاهرة كبيرة في السوشيال ميديا. الناس بداو كيتبعوه من أول فيديو. دار جولة في مدن المغرب من الرباط وفاس للدار البيضاء وإفران، وورى للمتابعين ديالو الثقافة، الناس، الماكلة، الطبيعة والفرحة ديال المباريات. والمغاربة عجبهم المحتوى ديالو بزاف وبداو كيعطيوه لايكات وشيراو الفيديوهات. حتى التعاون ديالو مع الشاب المغربي من البادية رشيد وديال البعير ديالو وخروفو ولا ترند في السوشيال ميديا، والناس تعلقوا بالثنائي وبالطبيعيه ديالهم وبالضحك والطيبه اللي كيعطيو. ولكن فجاة من بعد ما مشى زار الجزائر، بزاف ديال المتابعين المغاربة حسوا بالاحباط وقالوا تبدلات المواقف غير باش يجمع متابعين جداد. بداو الناس يديروا unfollow والعداد بدا كينقص وكثروا التعاليق الغاضبه عليه. القلوب المتكسره والرموز ديال الغضب بانت بزاف. دابا القصة ولات جدل كبير في السوشيال ميديا، كاين اللي مازال متابعين وكاين اللي عيطوا على ال unfollow. السؤال دابا، واش غير محتوى باش يشهر راسو ولا خيانة للثقة ديال المغاربه؟